يلي كنت خايفانه يصير معي بلش يبين. الحب انتهى. مش قادرة اطلع بعيونه. وكمال على القليلة الأملاك اللي بتملكها رح تضلها ضمن العيلة. ناطر على الباب. لك بمين عم بدق هالواطي؟ بس حتى بين المخططين. شو ما صار مع هالجماعة نحن مشاركين فيه. الغدر ما شفت حدا منهم. أكيد مسموح. لقطوهم متلبسين وجروهم لهون. رصيف الغرباء كل يوم خلال شهر رمضان المبارك بعد الأخبار على LBCI.